السلام عليكم. دابا غادي ندوزو لأهم شيء في الدرس ديالنا هو لا quantité de matière et sa définition. دونك غادي نديرو لا définition de la quantité de matière. بطبيعة الحال ميمكنليش ندوز للتعريف د لا quantité de matière إلا رجعت للتعريف ديال لامول اللي بقى عاقل معايا. لا ديرنيير فوا شنو درنا؟ قلنا بأن هذاك الطريف داك لو مورسو دو كويفر قلنا نفترضوا أن يكونوا فيه دو باكي. حنا قلنا كل باكي كتمثل لنا اون مول. دو باكي سيتادير دو مول. كون كانت عندي 3 باكي غنقول 3 مول. 4 باكي 4 مول. حنا ما غنبقاوش نهضروا ب 2 3 4 5، نهضروا اون جينيرال. اذا الا كانت عندي ان باكي غيكون عندي ان مول. هذيك ان مول 2 مول 3 مول هي اللي كنسميوها لا كونتيتي دو ماتيير. سيتادير شحال كاينه د لا ماتيير في وسط هاد لو مورسو دو كويفر. دونك إلا بغينا نقولو لا كونتيتي دو ماتيير شنو هي؟ غادي نرمز لها بان، يعني العدد ديال لي باكي، لو نومبر دو باكي ان اللي في هاد الحالة ديالنا شحال؟ عندنا دو باكي. دو باكي سيتادير ياش؟ دو مول. Très bien. إذن هاد n هو le nombre de paquets, c'est-à-dire le nombre de moles, c'est la quantité de matière. Donc comme définition, نقدر نديفيني أن la quantité de matière شنو هي؟ La quantité de matière égale quoi? Le nombre de paquets. هادي هي n اللي باش كنسميو la quantité de matière. Le nombre de paquets. C'est-à-dire le nombre de moles. دو مول. تري بيان. اذا دابا فاش تقول لك الاستاذ عطيني لا كونتيتي دو ماتيير اللي كاينه في شي حاجه، فاش كتقول له نتايا ان ايغال 3.5 مول، شنو عطيتيه هنايا؟ عطيتيه لو نومبر دو باكي. اذا لو نيفو ميكروسكوبيك كنهضروا على لو نومبر دو بارتيكول، لو نومبر دي زونتيتي، ولكن في لاشيل ماكروسكوبيك كتقول له داك لو نومبر اللي لقيتيه اون فونكسيون دو كوا؟ اون فونكسيون دو لا مول. فوالا. دونك لا كونتيتي دو ماتيير سي لو نومبر دو باكي، سيتادير لو نومبر دو مول. غادي نرمزو لها ب ان وغتكون لونيتي ديالها هي المول. فوالا، هذه هي لا ديفينيسيون دو لا كونتيتي دو ماتيير. غادي نمشيو نشوفو لو لين. دوزيامون راه هادشي كلشي شفناه في البلان ديالنا ديال لو كور ديالنا. Le lien, la quantité de matière. طبيعة الحال la quantité de matière كنرمزو لها دابا هي n، c'est-à-dire le nombre de moles et un nombre، واحد لو نومبر كيما بغا يكون ديال من دي زونتيتي، واحد لو نومبر n دونتيتي. فاش كنقول لك اونتيتي كنقصدك بها موليكول، كنقصدك بها اتوم، ايون، انسي دو سويت. فوالا. دائما غادي نرجع ليكزامبل ديالي. ليكزامبل ديالنا قبيله الى عقلتو قلنا هاد ان اللي هو لو نومبر داتوم دو كويف كونستيتيون سو مورسو. ان شحال لقيناه؟ قلنا هو 1,204 10 على بيسونس 24 اللي لقيناه كيساوي 2 فوا 6,02 10 على بيسونس 23. هذا هو لو نومبر دافوغادرو. دونك دابا الا بغيت نجبد هاد الجوج شنو غندير؟ غنقسم هاد الجهه على 6 فاصله 0.1023 وتا هاد الجهه غتقسم على نفس الشيء. اذا ديك الجوج ما هي الا 1,04 10 على بيسونس 24 sur quoi? sur 10 0,2 10 على بيسونس 23. تري بيان. شكون هي هادي؟ دابا هاد الجوج غنكتبها من هنا. شكون هي هادي؟ هي ان. وشكون هو هذا؟ لو نومبر دافوغادرو. تري بيان. شكون هذا؟ ماشي هو الا لاحظنا مزيان هو لو نومبر دو مول. وشنو قلنا لو نومبر دو مول؟ ماشي هي لا كونتيتي دو ماتيير. وحنا قلنا لا كونتيتي دو ماتيير باش غنرمزو لها ب ان. دونك ان ايغال ان سور ان ا. وهذه هي لا غولاسيون ديالنا اللي عندنا في لو كور ديالنا. فوالا. لقينا لو لين اونتر كوا اي كوا؟ اونتر ان نومبر كيلكونك ديشانتيون دونتيتي et le nombre d'Avogadro qui atteint la quantité de matière. D'abord, c'est fait un, mais l'attaque l'ustad واحد n atome شي entité والكسب la quantité de matière قبل ديك n نقسمها على n a انت ساليتي. إلا لاحظنا مزيان
هادي باش هادي بالمول موان زان، هادي 100 يونيتي. دونك هاد المول موان زان الا طلعت للفوق شنو غتولي عندي؟ غتولي عندي ان ايكال ان سور ان ا. بطبيعة الحال المول موان زان الا طلعت للفوق غتولي بالمول، وفعلا هذا صحيح. عندنا لا كونتيتي دو ماتيير كنرمزو لها بان، واليونيتي ديالها هي لا مول. فوالا هذه هي لا غولاسيون الاولى. حتى حنا شنو قلنا؟ غادي نقلبوا على لي غروندور ليي على كونتيتي دو ماتيير. بطبيعة الحال لا غروندور الاولى هي لو نومبر دافوغادرو، la liaison entre le nombre d'Avogadro et la quantité de matière.